ولاد اختي عندكم الدود في كرشكم؟ عندكم الدود؟ ياك تعشيتوا؟ وتعشاو 4 خطرات، وانا كي نجي في الليل نحط عشايه نصيبهم قدامي يدمعوا في عويناتهم يديروا لك ديك تحك. زعما خصنا نزيدو ناكلوا معاك. ومرحبا كولوا بصحتكم، بصح انا جيعان والله. انا نبغي ناكل، انا كلشي والماكله لا، وماكلتي نبغي ناكلها وحدي، ما نبغيش ندوق الناس. بغيتي ماكل